السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو التتمة الدرس ديال لي غولاسيون. شفنا في الدرس اللي فات كيفاش كنكريو لي غولاسيون وشنو هي الاهميه ديال لي غولاسيون والانواع ديال لي غولاسيون اللي كاينين. ملي كرينا لي غولاسيون كنا كوشينا واحد لوبسيون اللي نشوفوهم دابا، هما هادو لي زوبسيون: appliquer l'intégrité référentielle, mise à jour en cascade, effacer en cascade. mise à jour en cascade هي اللي كنا شونجينا لا فورماسيون ديال واحد لو ستاجير وتشونجا لينا في الروكيت. واخا غنشوفو دابا effacer en cascade. انتبهوا معايا، عندنا واحد لو ستاجير، مثلا لو ستاجير 1 عنده لا فورماسيون 1 لا روكيت. لا فورماسيون 1 هي الانفورماتيك. غنمشيو نديرو هنا مثلا 2 ولا ندير 3 اس. ما كاين حتى شي فورماسيون نهضر رقم 3 ايفيكتيفمون، دونك دائما خصني ندخل معلومات صحاح. ندير 4 كونترول اس. هذا هو الدور ديال الباز دون، يعني في لا كرياسيون ديما خاصها تكون المعلومات يكونوا صحاح، ماشي بحال الاكسل تقدر تدخل المعلومات ويقدروا يكونوا غالطين. دونك لا فورماسيون 4 هي لاكوي. غنمشي لا روكيت ديالي، انتبهوا معايا لو بروميي ستاجير ولا في لاكوي. دونك هادي ميزاج اون كاسكاد. غنشوفو لا سيبريسيون كاسكاد. مثلا عندي واحد لا فورماسيون 5، لا فورماسيون 5 الى سيبريميتها، انتبهوا معايا، ما فيها حتى شي واحد، ما فيها حتى شي ستاجير، حتى حنا مقيد فيها. لاكاي مقيدين فيها جوج ديال لي ستاجير. لانفوغرافي مقيد فيها حتى واحد. لانفورماتيك ما مقيد فيها حتى شي واحد. انتبهوا معايا، فيما تشوفوا هاد لو سامبول بليس عرفوا ان هاد لا طابل فورماسيون عندها اون غولاسيون مع طابل اخرى. هادي رومارك. انتبهوا معايا عاوتاني، روكيت 1 اللي صايبنا فين كتبان؟ تحت لا طابل ستاجير وتحت لا طابل فورماسيون، ولكن ما كتبانش تحت لا طابل فورماتور. اذا هاد الروكيت كاينه غير على جوج لي طابل، دونك كتبان هنا حتى من السامبل. هادشي علاش مهم نعرفو اون كاهو لقيتو شي باز دون ديجا كاينه وغادي تخدمو عليها، كتعرفو هاد لا روكيت فين كاين علامه، شنو لي طابل اللي كاين عليهم. واخا غنمشي ناخد واحد لو ستاجير ونعطيو لا فورماسيون 5. مثلا ناخدو le premier stagiaire, la formation 5, CTRL S pour sauvegarder. On sur la requête. CTRL S. Donc c'est sauvegarder. CTRL S pour sauvegarder. En principe, هنا خصيت لانينا. Donc ندير enregistrer. كاينه actualiser tout. انتبهوا معايا، بدات اكتياليزي واخا درت سوفغاردي راه ما بانتش، حتى درت اكتياليزي تو عاد باش بانت. اوكي، شنو البرانسيپ، شنو باغي ندير انا؟ باغي هاد لا فورماسيون نسيبريمي هاد لا فورماسيون كاريمون، نسيبريميها. وكاين واحد ليتيديون اولا واحد لو ستاجير عنده هاديك لا فورماسيون. باش نشوفو شنو غادي يعطينا، باش نشوفو effacer en cascade. ندير بوطون droit وندير سيبريمي لونجسترومون. قال لي انتبهوا معايا، قال لي هنا لا سيبريسيون اون كاسكاد، دونك غادي يمشي لك ان انجسترومون، غادي يمشي لك من لا طابل اسوسيي مع هاد لا طابل. دونك نكليكي عليه وي. كونترول اس بور سوفغاردي وغنمشي لا طابل ستاجير. انتبهوا معايا هنايا، هاد لو ستاجير هذا تيفاسا. علاش؟ حيت إلي اوبليغاتوار خاص يكون مقيد في شي فورماسيون. الا ما كان مقيد حتى شي فورماسيون دونك سي با ان ستاجير
ما عندي من ندير بيه. دونك هادي هي افاسي اون كاسكاد. يعني هنا كتبان لكم لامبورطونس ديال لي غولاسيون وشحال مهمين. نمشيو لمسألة أخرى، نمشيو لا روكيت، نحيدو هاد لونجستخمون باش ميبقاش هكدا. وي حيدناه، كونترول اس بوغ سوفكاردي. نسدو هاد لا طابل، نسدو لا طابل الأخرى، ونمشيو نتابعو حتى لا روكيت. ندير بوطون دروا، مود كرياسيون، اكزيكيتي انوفو، صافي هي تحيدات. دونك بقاو عندنا غير جوج ديال لي زيتيديون ولا لي ستاجير. تابعو معايا، نمشي لمود كرياسيون. عندنا طابل ستاجير وطابل فورماسيون، بيناتهم واحد الغولاسيون. غنجي مثلا هاد الغولاسيون غادي نحيدها باش نعرف لامبورطونس ديال لي غولاسيون. غنجي لهاد الغولاسيون غادي نحيدها، غنكليكي لا سيبريمي، ندير كونترول اس بور سوفكاردي، ونعاود اكزيكيتي الروكيت ديالي. دونك نتابعو معايا، ملي ما كتكونش لا غولاسيون اونتر لي طابل درنا لا روكيت، شنو عطانا؟ عطانا لو نون ليلى، نون ليلى، وكل واحد عطاني يعني بحال بقى تيتعاود ليا. عطاني لانفورماتيك بوحدهم، عطاني لانفوغرافي، عطاني لاكوي. هنا كيبين لنا ان لي غولاسيون راه مهمين بزاف في الباز دون. دونك نقدر نعاود نرجع الغولاسيون ديالي، لو فوالا، نعاود اكزيكيتي لا روكيت. دونك دابا لا غولاسيون صحيحه. واخ كاينه واحد المسألة أخرى، نخليو هاد لا روكيت ونشوفو لو كا ديال غولاسيون ديال ان ان. شفنا لا غولاسيون ديال ان ا بلوزيور، دابا نشوفو لا غولاسيون بلوزيور ا بلوزيور، يعني بزاف بزاف. نعطيو مثال، حنا كنا شفنا لو كا جينيرال، يعني ستاجير غادي تقيد فورماسيون اولا فورماسيون وحده، وفورماسيون تقدر تقيد فيها واحد ولا بزاف، يعني كاينه غولاسيون ديال ان ا بلوزيور. دابا غنشوفو لوكا الثانيه، مثلا ستاجير، بحال لوكا اللي عندنا ستاجير يقدر يتقيد جوج لي فورماسيون ولا ثلاثه، شحال ما بغا يدير لي فورماسيون. يعني ان ستاجير يقدر يتقيد فورماسيون وحده اولا بزاف، وعاوتاني الفورماسيون يقدر يتقيد فيها واحد ويقدر يتقيد فيها بزاف. يعني كتولي عندنا الغولاسيون ديال اش؟ ديال ان ا ان اولا بليزيور ا بليزيور. ملي كتكون عندنا لوكا ديال هاد الغولاسيون شنو تنديرو؟ نتابع عقل معايا مزيان. لوكا الاولى ملي كتكون عندنا الغولاسيون ديال ان ا بليزيور، كناخدو واحد لو شون وتنديوه لا طابل الاخر. ملي كتكون عندنا الغولاسيون بليزيور ا بليزيور، شنو تنديرو؟ كنكريو طابل جديده. طابل جديده كتكون بينات ها جوج لي طابل. حنا غادي نشوفو كيفاش غادي نديرولها. غادي نمشيو دابا نكريو طابل جديده. هاد لا طابل شنو غادي نسميوه؟ شنو هي لا غولاسيون بينات الستاجير والفورماسيون؟ الا فكرنا مزيان غنلقاو هي لانسكريبسيون. يعني ان ستاجير كيتقيد فواحد، كيدير لانسكريبسيون فواحد الفورماسيون. دونك هادي هي لا غولاسيون، تكون طابل جديده سميتها انسكريبسيون. دونك غادي نكريو طابل جديده نسميه لو شون عندنا نيميرو، وهنا شنو غادي يكون عندنا؟ تابعو معايا، نديرو نيميرو ديالاش. لا جو بريفير نخدم بالمود كرياسيون. لا طابل غنسميها انسكريبسيون. انسكريبسيون واخا. انسكريبسيون شنو غادي يكون فيها؟ غنديرو هنا نيميرو ستاجير. ستاجير
هنا نيميرو دو ستاجير ما غاديش ندير اوتو انكريمنت، يعني ما خصوش يتانكريمونطا ليا، خاصني انا اللي نحدد ليه. دونك هنا غنختار نيميريك، هنا عاوتاني النيميرو ديالاش غيكون عندي النيميرو ديال فورماسيون، يعني هاد لانسكريبسيون شنو غادي يكون فيها، يعني باش تكون عندي واحد لانسكريبسيون فاليد غادي يكون فيها السميه ديال ليتيديون والسميه ديال لا فورماسيون. دونك عندي هنايا نيميريك، وهنا غيكون عندي واحد لوشون اخر اللي هو دات دانسكريبسيون. دات دانسكريبسيون، لا دات نتابعو هنايا، انا بلا ما نكتب دات انسكريبسيون حيت انا فاش في لا طابل ديال انسكريبسيون. انتبهوا معايا، قال لي لو نون que vous avez indiqué est un nom réservé. دونك لو مون لا دات ما تستعملوهاش، ديما ديروا دات، اما حيدوا من هنا اولا كتبوها ديفيرون على هاد لو مون، حيت هاد لو مون كيخدم بيه لو سيستيم، يعني باش ما يوقعش هاد لو مون ستالمون سبيسيفيك، يعني كيخدم بيه لو سيستيم باش ما يتخلطش ليه مع لي فاريابل ديالو وما يوقعش واحد البروبليم. دونك غنبدلو هاد لا دات، دات ندير تيري، اما نحيد لا او ندير اونطري، بريفيرابل ندير او مثلا، ندير او تيري انسكريبسيون، وهنايا نختار فوالا. نتابعو معايا كيفاش مكتوبة دات، داكشي علاش مقبلهاش. دونك من الاخطاء كاين شي حوايج حتى كنطيحو فيهم باش نتعلمو. كونترول اس بور سوفكاردي، دونك نرجع المود فوالا. هنا دابا نقدرو اي ستاجير، نتابعو معايا نرجع بعدا المود كرياسيون. كاين مسألة مهمة، فيما كيكون عندكم غولاسيون ديال ان ا ان ولا بليزيور بليزيور، كتكريا طابل جديدة بيناتهم، وهاديك لا طابل جديدة اللي كتكون بيناتهم كيكون عندها كلي بريمير مكون من جوج لي شون، يعني ما كيكونش شون واحد بحال طابل فورماسيون و طابل ستاجير. يكون عندنا دونك كنسيليكسيوني هذا، وكنسيليكسيوني لو شون الثاني، وكنكليكي على كلي بريمير. دونك تيكون عندي جوج لي كلي بريمير، لي كلي بريمير كيكون مكون من جوج لي شون، يعني خاص ضروري جوج د الحوايج يكونوا اساسيين باش نقدر تكون عندي انسكريبسيون صحيحه. داكشي علاش هنا كنستعمل جوج لي كلي بريمير. تابعوا معايا، رجع مود فاي دو دون، نحاول نزيد دي ستاجير باش يبان لي هادشي مزيان. دونك كليكي على طابل ستاجير، نزيد هنا مثلا اسماء، هنا ندير برينون، ندير واحد لو نيميرو الياتوار، ندير ادريس 5. نتابعو معايا هاد دات دانسكريبسيون، هاد لو شون ما خاصهاش تكون هنايا، باش نكونو واحد النقطة أخرى رومارك أخرى، حنا في لا طابل ستاجير، يعني ملي كنقول هنا لو نون دو ستاجير، برينون دو ستاجير، تيليفون دو ستاجير، ادريس دو ستاجير، هنا انسكريبسيون دو ستاجير لا، هنا انسكريبسيون تابعة لواحد لا طابل ديالاش ديال لانسكريبسيون. داكوغ، دونك غادي نحيدوها هنا النيميرو دو فورماسيون، النيميرو دو فورماسيون هادي تبقى، علاش؟ حيت هنا كانت عندنا غولاسيون ما بينات فورماسيون و ستاجير، غادي في لوكال الاولى، يعني لوكال الاولى اللي كانت عندنا غولاسيون ديال ان ا بليزيور، حنا دابا عندنا بليزيور ا بليزيور. دونك هاد جوج لي شون جوج خصهم يتحيدو، هاد جوج لي شون جوج خصهم يتحيدو. غنمشي لمود كرياسيون،
وباش نحيدهم اون برانسيب خصني نحيد هادي، نحيد هاد لا روكيت، واخا ماشي مود كرياسيون، نحيد هاد لو شون، سيبريمي، وي، نحيد هذا، سيبريمي، انتبهوا معايا ملي بغيت نسيبريمي قال لي راه كاينه واحد لا غولاسيون ديال ان و بليزيور، خاصني نسيبريمي لا غولاسيون هي الاولى، دونك غنمشي لغولاسيون نسيبريميها حيت انا مبقيتش خدام بهاديك لا ميثود بين هاد جوج لي طابل. علاش؟ حيت اهم حاجه راه لي طابل يقدروا يكونوا هما في لاباز دوني، ولكن من سونتر دو فورماسيون لي غولاسيون يكونوا مختلفين. داكوغ، نمشي هنايا كرياسيون، دابا خاصني نمشي لي غولاسيون ونسيبريمي هاد لا غولاسيون اللي عندي باش نقدر نسيبريمي هاد لوشون. انتبهوا الا لاحظتوا راه مبغاش يتسيبريما، غندير بوطون دروا سيبريمي، وي، انتبهوا معايا مبغاش عاوتاني تسيبريمي ليا. علاش؟ ملي كيكونوا لي طابل محلولين ولا كنموديفي فيهم راه متيبغيش يتسيبريمي. دونك شنو خصني ندير؟ دائما sauvegarder fermer، sauvegarder fermer. دونك غنجي هنا دابا بوطون دروا سيبريمي، وي، انتبهوا معايا دابا لا سيبريسيون دازت. شنو بغيت انا؟ نسيبريمي هاد لو شون اللي كاين لا ستاجير، مود كرياسيون، نحيد نيميرو دو فورماسيون، سيبريمي. غيقول لي غيتسيبريماو لك جونغ لي زونغيسترومون، نقول وي. انتبهوا معايا هاهي لا طابل ديالي، غنبقى فيها غير لو نون نيميرو، لو نون برينون تيليفون لادريس. داكوغ، يعني قلنا عندي دات انسكريبسيون، فوالا دات دانسكريبسيون. قلنا نزيد واحد لو ستاجير، زدناه سي بون. دونك عندي 3 4 5، نقدر نزيد واحد اخر 6، ندير مثلا سفيان جاري تليفون، ندير ادريس 6 داكوغ، كونترول اس. دونك غنسد لا طابل ديالي، فيرمي، انسكريبسيون. مثلا عندي لو نيميرو دو ستاجير، قلنا كيبدا من لو 4 لا فورماسيون مناش كيبدا لا فورماسيون 1، دات دانسكريبسيون اغلبية تيبدا في شهر 10، دونك حنا نديرو غير تيست. داكوغ، غنمشي ندير انغيسترومون اخر، ستاجير 5، لو ستاجير نيت 4 ولكن مقيد لا دوزيام فورماسيون اللي هي لانفوغرافي، تقيد فيها مثلا في شهر 11 ولا شهر 12. لو ستاجير 5 مقيد في لا فورماسيون، مثلا فورماسيون 3 ولا لو 4 مقيد في الديبي ديال جونفي. لو ستاجير 6 مقيد، نشوفو لي فورماسيون، نديرو معرفتش لو 3 لو 5، نديرو لو 3 لا دات. انتبهوا معايا درت انغوجيستري، غنشوفو لي فورماسيون اللي عندي 1 2 4 1 2 4، وفي الانسكريبسيون 1 و 4 دونك مكايناش 3 وخلاني ندخلها. دونك هنا كاين عندنا خطأ. شنو هو الخطأ اللي كاين؟ باقي ما درتش لي غولاسيون، دونك خلاني ندخل واحد لا فورماسيون وهي ما كايناش. انتبهوا معايا، عندي لو 1 لو 2 لو 4، دونك هاد لو 3 مخصهاش تكون، وخلاني ندخلها. علاش؟ حيت باقي ما كاينش لي غولاسيون. دونك هنايا كاين ايرور، دونك انا ندير لو 1، نرجع لو 1،
كونترول اس. واش مفهوم هاد المسألة؟ دونك ملي كيكونو لي غولاسيون ما تيخليوش الأخطاء يوقعو. حنا دابا غنمشيو نصاوبو هاد الغولاسيون. بالنسبة لي ستاجير نشوف واش كاين عندنا شي خطأ ولا لا. 3 4 5 لي فورماسيون 1 2 4 l'inscription. دونك انا خص يكون غير 1 2 4 وهنا 3 4 5 6. نتابعو معايا حتى لا فورماسيون خص تكون غير 1 لو 2 لو 4 لي ستاجير قلنا من لو 3 حتى لو 6 صافي. دونك كلشي صحيح. هنا غنمشيو دابا لي غولاسيون. نتابعو معايا. بالنسبة لي غولاسيون غنسيبريمي هاد لاطابل وغنجيب واحد لاطابل جديدة اللي هي طابل دانسكريبسيون نجليسيها. هاكا تابعو معايا. شنو غندير دابا؟ نيميرو دو فورماسيون غادي نجيبو، غادي نقرب الكيرسور من هنايا. شوف دونك انا طابل انسكريبسيون نيميرو دو فورماسيون و فورماسيون هو ان. دونك هاد لو شون هذا هو كلي بريمير هنايا، و حتى هنا غادي يولي كلي بريمير هو النيميرو دو فورماسيون. لي اجون كاسكاد قال لي عاوتاني لاطابل ديجا محلوله. دونك خصني نسد لاطابل جو نسدهم كاملين. هاكا دونك غنجي نجليسي. وي دونك هي تكريتي غولاسيون. نمشي عاوتاني هنايا غنقربها من نيميرو دو ستاجير. دابا ولات عندي غولاسيون اونتر لي 3 طابل. نوريك لا كونترول اس. نوريك لا كونترول اس بور سوفغاردي. انتبهوا معايا. دابا غنمشي لطابل انسكريبسيون دوبل كليك. لاحظوا معايا غنجي واحد الانسكريبسيون اخرى مثلا لو ستاجير 5 بغا ستاجير 5 بغا يتقيد فواحد لا فورماسيون 3. ندير une date وكليكي لا اونطري اولا طابيلاسيون باش نمشي لونغوجيسترومون الاخر. الا لاحظتوا شنو قال لي؟ جبد لي لا طابل فورماسيون. قال لي هاد لونغوجيسترومون يعني هاد لا فورماسيون راه ما كايناش. شتي دونك هنا لي غولاسيون مهمين بزاف، يعني ما كيخليوكش تدخل الاخطاء. اوكي دونك هنا غادي نبدل، ندير واحد لا فورماسيون كاينه لو 5 ندير ليه لو 1 صافي تسجل في لو 1. سيبوزون درت واحد الرقم ديال لو ستاجير مكاينش عندي في لاباز، حتى هو عطاني غايقول لي ستاجير، غايقول لي هاد لونجسترمون ديال ستاجير راه مكاينش. يعني هنا تيبان لكم الدور ديال لي غولاسيون راهم مهمين بزاف. نديرو لو 5 ستاجير 5 داكوغ. هنا دابا شفنا لي غولاسيون ملي لوكال الاولى كانت عندنا غولاسيون ما بين ستاجير و فورماسيون في لوكا نورمال، يعني كل ستاجير كيتقيد فورماسيون وحده. درنا غير ليميغراسيون يعني لو كلي لا كلي بريمير كتمشي لا طابل الاخرى. لوكا ملي كتكون عندنا بليزيور يعني ستاجير تقدر تقيد بزاف لي فورماسيون كيتقيدوا فيها بزاف ديال لي ستاجير، كتكون كتزاد طابل جديده. يعني كتكون الغولاسيون ديال بليزيور كتزاد طابل جديده. دونك حنا زدنا لا طابل
كاينه لو تيب الثالث هو الغولاسيون ديال ان ا ان. بحالاش نعطيكم مثال باش نفهموا هاد لي كا كاملين، وكل كا شنو تنديرو فيها، كل كا شنو تنديرو فيها. غولاسيون ديال ان ان، مثلا عندنا لا طابل بيي يعني البلاد، يعني كتكون فيه الرقم ديال البلاد والسميه ديالو، مثلا المغرب، الجزائر، فرنسا، تونس، انسي دو سويت. وعندني لا طابل كابيتال يعني العاصمه، يعني هاد لا طابل شنو تتكون فيها، تتكون فيها العواصم، مثلا الرباط، باغي، يعني فيه غير العواصم. شناهي الغولاسيون ما بين بيي و كابيتال؟ مثلا ايماجين عندنا لا طابل بيي وهنا لا طابل كابيتال، يعني كل بيي كتكون عندها كابيتال وحده، وكل كابيتال كتكون تابعة لبيي واحد، يعني كتكون عندنا الغولاسيون ديال ان ا ان، كتكون عندنا ا ا ان. وملي كتكون عندنا الغولاسيون ديال ا ا ان شنو تنديرو؟ هاد لا طابل بيي، هاد لا طابل كابيتال تندخلوها تنجمعوها مع لا طابل بيي، دونك تتجمع. دونك عقلو مزيان، ملي كتكون عندنا الغولاسيون ان ا ان تنجمعو في طابل واحد، ملي كتكون عندنا الغولاسيون بليزيور كتزاد طابل، وهاديك لا طابل كيكونوا فيها الكلي بريمير كيكون اون دوبل، يعني كيكون واحد من هنايا وواحد من هنايا، وكيتزاد واحد لوشون، وغالبا ماشي دائما غالبا كتكون ينضات، غالبا كيديروها ينضات. وملي كتكون عندنا غولاسيون ديال ان ا بليزيور شنو تيكون فيها؟ تناخدو لا طابل اللي فيها بليزيور وتندوزوها لا طابل اللي فيها ان. دونك هادو هما ثلاثه الحالات اللي كاينين. كنتمنى ان الدرس يكون مفهوم مزيان، كنتمنى ان الدرس يكون مفهوم مزيان. اللي عندي شي سؤال يخليه ليا في الكومونتير. كنتمنى ان الدرس يكون مفهوم مزيان. دابا شنو المطلوب منكم كتمرين؟ المطلوب منكم غتصاوبوا لي واحد لا روكيت، هاد لا روكيت غتكون على 3 ديال لي طابل. مثلا بغيت لو ستاجير سمحوا لي نشوف لو ستاجير لو ستاجير مثلا لو ستاجير 4 شنو هما لي فورماسيون اللي مقيد فيهم. دونك لا روكيت اللي غتكرييو شناهي؟ لا طاب غتكريو لي روكيت فيها ستاجير 4 شحال مقيد من فورماسيون تافيشيهم ليا، يعني شحال مقيد من فورماسيون بليس لا دات ديال لانسكريبسيون فهاديك لا فورماسيون. كنتمنى ان الدرس يكون مفهوم مزيان، ونتلاقاو في الدرس الجاي.